بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. طولت عليكم بزاف، الله غالب ظروف. دوك نقول لكم واش هي الظروف، ظروف مفرحة يعني الحمد لله. ربي يكمل الافراح وربي يكثر الافراح في بيوتنا كاملين. ليكم وحشة يا البنات، وليكم وحشة كبيرة كبيرة. على بالكم باللي كنت موصيتكم ومقايلت لكم باللي كاينه مفاجاة، والمفاجاه اليوم décidé نعلن عليها. يعني على بالي باللي ملاك راهي حطت البعض، كاين بزاف اللي راهم مشتركين بيني وبينها. شفتوا المفاجاة، ولكن حبيت نقولها لكم انا ونقولها لكم بطريقتي ونوريها لكم بطريقتي انايا. المفاجاة اني درت محل للملابس النسائية، اللي حبت يعني كما نقولها تجي وتشري ولا اهلا وسهلا مرحبا بكم في محل حسيمه GTF. Décidé هذا المحل نديرو يعني في كيما نقولها في غمضه عين، ما كنتش مبروغرامياتو مرة. كنت حابة صح ندير اتولي تاع خياطة كيما كنت déjà هدرت معكم من قبل، ولكن كل واحدة واش كتب لها ربي، والحاجة اللي يكون مكتبها ربي بلا ما تحسبي لها وبلا ما تكالكولي لها راح تكون، وتكون احسن من الحاجة اللي تحسبي لها. المهم درنا لكم محل انا والابن تاعي مشتركين فيه مع بعض، مدينا فيه اللمسة تاع التزيين وتاع الديكور مع بعض، السلعة شريناها مع بعض، goût واحد مع بعض انا وياه. وحبيت ندير لكم يعني المفاجاة هذه ونخليها يعني لوقتها ونعلنها. وكنت حابة ندير لكم افتتاح، والافتتاح كنت حنعرض فيه البعض، قلت يعني نقول لكم اللي قدرت تجي، ولكن الله يبارك يعني ربي دار لنا كما نقولها فرحه اخرى اللي دخلت ما بين الاوقات وما بين اليومين اللي كنا حنديروا فيهم الافتتاح، وانه زادت عندنا بنوته صغيرة ربي يكبرها في طاعته، وربي ان شاء الله تتربى في عز والديها. زيدت بنتي الكبيرة كما كنتوا على بالكم كامل باللي كانت في الايامات تاعها حتزيد فيهم، وكنتوا كامل متحيرين وكنتوا كامل تسقسيوني عليها. الحمد لله عقبت هذا الربع ايام هذو ولدت بنتي، وكما تعرفوا بال césarienne يعني كنت لاتيا بها بزاف، كنت مشغولة عليكم. انولينا الافتتاح، فتحنا المحل بلا ما نديروا والو، يعني فرقنا برك هكذا حاجة حلوة كما نقولوها الفيل تاع الحانوت وخلاص. هنا راكم تشوفوا في التجهيزات والتحضيرات كيفاش كانت، كيفاش كنا نوجدوا، كيفاش كنا كيما نقولها لاتيين انا ووليدي. هنايا الله يبارك كيما درنا ال panneau درناه من برا، درناه حسيمه GTF، تابع للاسم تاعي تاع قناتي، للمحبين تاوعي، للمتابعات تاوعي. هنا كي كنا ثاني نخرجوا باش نروحوا نجيبوا الحوايج والديكورات والسلعه وكلش، كانت يعني ايام تجري جري، وكنا يعني نوجدوا، كنت مزروبه باش كندير لكم افتتاح اللي نخليكم تجيو تتعرفوا عليا. كاين بزاف اللي حابين يشوفوني وكاين بزاف اللي حابين يتعرفوا عليا، ولكن الله غالب حاجة كتكون ماهيش كاتبه، سبقت حوايج اخرين. كنا يعني ما كانتش في الحسبان، ولكن الحمد لله سلكت بنتي بخير وعلى خير، وجاتنا البنوته ميرال بتول، ربي يطول في عمرها، وربي الحمد لله ربي يطول في عمر ماماها، وربي ان شاء الله يدوم الافراح، وعقبال اللي مازال، وعقبال ان شاء الله اللي مازال ما عندهاش، ربي يعمر حجوركم كامل اللي راكم حابين الولاد، ربي يعطيكم واش كاين في قلبكم ان شاء الله. وعلى بالي حين تفرحوا لي لانكم كامل كنتم متحيرين وكنتوا كامل تسقسيو عليها. المهم هنا حبيت نبارطاجي معكم المفاجأة اللي قلت لكم عليها. المفاجأة هي محل ملابس في الهضاب. كنت وريت لكم كيفاش جاية الهضاب، الطلعة تاع قهوة سطيف، ماهيش بعيدة على l'ADE يعني تاع المياه، الشركة تاع المياه وين يسلكوا الماء تاع الهضاب، اي ماهيش بعيدة، مقابله البراكه اللي تبيع la glace اللي حلت جديدة يامي يامي، هذيك اللي توال l'arrêt تاع ال trois و 105 normalement. المهم المحل راهو في الهضاب، يعني في البولفار الكبير، طلعه تاع الرئيس قبل ما توصلوا للجامعة. الحمد لله يا ربي كتب ربي وكملنا وحلينا المحل تاعنا، ودوك نعت لكم لقطات من المحل وين جا وكيفاش درناه، وكيفاش درناه من الداخل، كيفاش درناه من برا، وش هي السلعة اللي جبت لكم. حاولت ندير لكم le goût تاعي، كاين بزاف اللي عندهم le goût كيما انا، وكاين بزاف اللي يعجبهم الذوق تاعي، وعلى بالي باللي راح يساعدكم ورايحين تعجبكم. حوايج. واللي حبت تتعرف على حسيمه خليوها للمكتوب، انا دوكا راني مشغولة شوي مع بنتي، ولكن تقدر في يوم من الايام تجي وتزوروني في المحل حين تقدروا تعرفوني ونتعرفوا على بعضنا ونشوفكم وتشوفوني. هذه هي السلعة اللي كنت خيرت لكم. حبيت نجيب لكم حوايج ما همش يدوروا partout، ما همش كاينين partout، حوايج شوي متخالفين مع الحوايج اللي في طنجه ولا اللي في 14. المهم الحوانت اللي الناس تخرج ليهم بزاف. هذو بعض الموديلات تاع الروب و les robes تاع الصيف، les robes تاع la plage تاع البحر، les pyjamas، les chemises de nuit، les tenues تاع الصيف، الروب ب les manches، حجابات، الحجاب كيمونو، حجابات larges اللي تحب style هذاك. المهم اني وريت لكم حاجة قليله، ما عليكم غير تتبعوا الفيديو للاخير راح تعرفوا à peu près السلعة تاعنا وتعرفوا واش كاين. وباذن الله بشوي بشوي راح نجيب لكم الحوايج اللي يساعدوكم، وباذن الله راح ندير لكم ركن خاص بال collection تاع حسيمه GTF مع ملك بيكا. كيما على بالكم بيا بلي كنت نخيط وكنت نبيع لكم اونلاين، ولكن الان راح نخيط ونحط لكم هنا في المحل تاعي، ندير لكم ركن خاص بالخياطه تاعي. على بالي كامل تحوسوا على الخياطة تاعي وتحوسوا على الخياطة تاع الدار. بربي ان شاء الله وباذن الله كملنا ربي ونكملوا الشيء اللي كنا مملين ليه واللي كنا حابين نديروه. المهم هنايا المحل راهو من الداخل، راح تشوفوا à peu près السلعة ومن بعد تشوفوا الدخلة، تشوفوا الديكور اللي درناه كان على حسب الذوق تاعي وتاع ابني عبد الرؤوف. واش نقول لكم، اعطوني رايكم وقولوا لي واش تقولوا في السلعة اللي جبناها، قولوا لي رايكم في الديكور اللي درناه للمحل، وقولوا لي رايكم في التسمية اللي سميته حسيمه GTF. ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم، وان شاء الله نكون يعني قدرت نجيب لكم الحاجة اللي متمنينها وحابين كيما نقولوها تشريوها ولا تلقاوها عندي. اسمحوا لي هنا التصوير راهو بالطول، لانه لاه التصوير كل خطره نمد الواحد يصور لي، ساعات يصور لي عبد الرؤوف وساعات نمد الوليد بنتي يصور لي، لاني كما قلت لكم راني مشغولة بزاف في الدار. هنا التصوير داروا. الايام المقبلة ان شاء الله راح نزيد نوري لكم خير وخير، وراح نصور لكم وانا في الحانوت، نقدر ندير لكم des lives من ثم من الحانوت بالذات، وكل وحده ساعدتها حاجة ولا تقدروا تتصلوا بيا كما تعرفون. يعني مدت لكم déjà الرقم تاعي. الحانوت هذا راح نحطوا فيه سلعه، ونقدر كما قلت لكم نقدروا نديروا لكم التوصيل 58 ولاية كما موالفه ندير لكم كي كنت نبيع لكم الحوايج اونلاين من الدار. هنا كي كنا نوجدو، هنا كي جبنا السلعة وبدينا نلبسو فيها les mannequins وبدينا نحطو في les prix ونوجدو في الحوايج نعلقو فيهم. كنا نهبطو من الليل لليل لانه ماهوش بعيد عليا على داري، نوجدو ونحطو. كنت نوجد بكل حب وبكل فرح، وكنت نشوف في الايام الجاية ان شاء الله انكم تجيو تقصدوني وتعرفوني هنا في الحانوت. كنا راح نديرو لكم الافتتاح يوم الاربعاء هذا اللي مضى اللي عقب، ولكن الله غالب الاربعاء كانت الولادة تاع بنت بنتي، يعني كنا لاتيين بالصح بالبيا يعني فوق اللازم. الله غالب هذو الروتوشات الاخيرة. هنا درنا la salle d'essayage كما راكم تشوفوا لهنا، ومن بعد ولينا فتحنا المحل. وبديت اليوم الاول الحق، يعني بديت انا ووليدي وجاو الناس يعني اللي شراو علينا وعجبهم الحال، قالوا لي فرحنا لانه لا كي تدخلي تلقاي مراة كبيرة هي اللي تبيع. المراة راح كي تجي تشري قش تاعها راح تكون à l'aise وراح تكون في راحة، تقدر كيما نقولوها تشري واش حبت، تقدر تقيس، تقدر تكون à l'aise على انها كي تدخل محل قش النساء وتلقى راجل هو اللي يبيع شوية. وليدي كان يوقف لي برا وانا لداخل، ولكن اليوم هذاك بالذات تاع الافتتاح شاء الله يعني انه تزيد البنوته الصغيرة ولا البتول، ربي ان شاء الله يحفظها، ونلهاو معاها. من بعد كملت لتيتا بنتي وقعد عبد الرؤوف هو وملاك هما اللي يستقبلوا الزبائن، والحمد لله يا ربي لقينا اقبال ولقينا فرح من بعض الناس. كاين حتى اللي عرفوني غير مجرد من ال panneau اللي برا فقط، يعني مزت ما هدرتش ومزت ما قلتش في القناة تاعي، ولكن كاين ناس عرفوني غير من الاسم تاعي على برا وجاو قصدوا الحانوت وشراو وحبوا يشوفوني، الله غالب ما لقاونيش. ولكن ان شاء الله نوعدكم باللي يجي النهار اللي تلقاوني ويجي النهار اللي نتعرفوا على بعضنا. المهم هنايا بعد ما خلصنا التحضيرات، هنا جا الخدام باش يركب لنا هذا l'autocollant تاع اللي درتو في المكتب الصغير تاعي هذا، welcome to حسيمه GTF. ومديت la page تاعي هنا، درت القناة تاعي ودرنا الانستغرام ودرنا تيك توك تاع وليدي اللي هو مكتوب بوتيك حسيمه GTF. راح يحكموا عبد الرؤوف، هو اللي يدير لكم les lives وهو اللي رايح ينعت لكم السلعة اللي كاينه. اللي حبت تدخل للتيك توك دير بوتيك حسيمه GTF، راح تشوفوا كل جديد عندنا باذن الله. واني قلت لكم كاين توصيل ل 58 ولاية، والسلعه راني نخير لكم فيها بالمذاق تاعي والله بالذوق تاعي، واللي عجبها الذوق تاع حسيمه راح بربي ان شاء الله تلقى الحاجة اللي تساعدها. كما راكم تشوفوا لهنا، ها هو تيك توك بوتيك حسيمه GTF، اليوتيوب حسيمه GTF، والانستغرام حسيمه GTF. المهم راح تشوفوا الدخلة تاع الحانوت وتشوفوا الله يبارك كيفاش جا وكيفاش جاو les autocollants هذو كيما راهم. اللي حاب يخدم هذو الله يبارك خدمتهم تهبل، ونقول لكم يعني même pas نص ساعة كانت الخدمة واجدة وجابوها لي وركبوها لي. نقول لهم يعني يعطيكم الصحه، كنتوا يعني قد المسؤولية هما واللي خدم لي ال panneau برا واللي خدم لي اللوغو تاعي اللي داروا لي هنايا في الدخلة juste en face للدخله تاع المحل. راح تشوفوا وقولوا لي، اعطوني رايكم في الذوق تاعي واعطوني رايكم في الديكور اللي درناه. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الحانوت وتكون عجبتكم السلعه. راني جبت لكم حاجة قليله فقط، وبشوي بشوي راح نعرف واش راكم متمنيين واش راكم تحوسوا، وباذن الله حنلبي لكم الطلبات تاعكم، الاكثرية الزبائن اللي يكونوا عندي، فهمتوني؟ المهم هنا نخليكم راح تتفرجوا، راح تشوفوا جديد وتشوفوا واش كاين وكل. جبت لكم les burkinis العراض، اكثرية للنساء المتحجبات اللي يحبوا يلبسوا كيما نقولها البركيني عريض. هذو les robes يمشيو الام وبنتها matchi matchi، اللي تحب تلبس هي والبنت تاعها كيف كيف، تشريو نفس اللون. انا ندير publicité لهنا للسلعة تاعي كما قلت لكم. هنا راني نوريكم في السلعة تاعي ولا في الحوايج اللي شريتهم والمذاق اللي خيرت لكم والروب اللي جبت لكم. هذو هما les robes الاخرين. جبت لكم غير جديد سواء في الحجاب ولا في الروبه تاع الدار ولا في البيجاما. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، وان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الفيديو هذا. على بالي طولت عليكم بزاف بزاف، ولكن بربي ان شاء الله يعقبوا عليا هذه الظروف اللي راني فيهم. كما على بالكم النافسه في الدار ماهيش سهله. ونوليو مع بعض ان شاء الله ويكون حماس كبير ونديروا لايفات مع بعض ونكمل نحط لكم الفيديوهات، نجيب لكم غير الجديد، شوية على المحل وشوية وصفات وشوية خياطه، اللي قدرني ربي عليه. على بالي بكم توحشتوني وانا ثاني توحشتكم، وعلى بالي طولت عليكم بزاف بزاف، ولكن الله غالب اعذروني. كي نكون قاعدة والله ما نبخلكم، ولكن كي نكون لاتيا الله غالب، فهمتوني؟ هذو هما واش يقولوا لهم، راحت الهضرة والله راحت الهضره. على بالكم ما جيت ندير لكم ال audio غير بالسيف، الاولاد بسلامتهم، الضياف خاشين خارجين، الله غالب يعني والله غير هربت لكم لل chambre اللي مدرقه من هي مرة وقلت نزرب ندير لكم audio نحط لكم فيديو باه ما تقولوش خالتي حسيمه ما عندهاش مصداقيه. عندي اكثر من سمانه من اللي قلت لكم كاينه مفاجاة وما قدرتش نحط لكم الفيديو، صورت غير لقطات فقط ولميتهم وخدمت المونتاج، ولكن ال audio ما قدرتش نديرو. اليوم يكتب ربي. ها هو اللوغو اللي كنت درتو حسيمه GTF. قولوا لي واش رايكم فيه، واذا عجبكم اعطيوني رايكم. نخليكم ان شاء الله، يعني ما بقاش بزاف في الفيديو، خليكم مع هذا اللقطات وخليكم مع هذا الدخلة الحلوة ان شاء الله. ادعيوا لي ننجح في هذا المشروع ان شاء الله وما نوليوش اللور، وباذن الله لك كتب ربي راح نزيدو نكبروا المشروع تاعنا. وتمنيت لو كان درت لكم افتتاح وتعرفت عليكم في الافتتاح، ولكن الله غالب، خير الامور يعني اللي خيرها لنا ربي سبحانه. هذا هو الحانوت تاعنا، الدخلة تاعو شوفوا كيما راهو هكذا. قولوا لي الراي تاعكم، شفتوا كيف كان على الاول وكيفاه ولا في الثاني. راهو قلت لكم في الطلعة تاع قهوة سطيف، طلعه تاع طريق البولفار الكبير تاع الرايس، كما تعودوا طالعين من الرايس للجامعة قبل ال feu rouge تويلا ديو en face للبركة تاع المثلجات يامي يامي، راهو ثم يعني ما كانش اللي ما تقدرش توصل ليه. خليكم مع اللقطات الاخيرة وما تنسونيش بال abonner وبال j'aime وبالتعليقات، اعطوني رايكم. كما قلت لكم راني نستنى على احر من الجمر. مع السلامة وفي امان الله، الى فيديو اخر باذن الله.